دبل الفا في فيديو جديد واللي غيكون اول فيديو في لا كونطابيليتي جينيرال لي كونسيبت دو باز. نشوفوا اليوم في هذا لا فيديو لي زومبلوا اي لي ريسورس. نشوفوا لي كونطون اللي عندنا في هذا لا فيديو. غادي نتعرفوا على ان ديفينيسيون ديال لونتربريز، ومن بعد غادي نشوفوا لو فلو ريال اي لو فلو فينانسيي، ومن بعد غادي نشوفوا ان ابليكاسيون، ومن بعد ان كونكلوزيون ديال هادشي كامل اللي شفنا من قبل. غادي ندوزو لي ديفينيسيون، واللي عندنا فيهم ان ديفينيسيون واحد اللي ضروري بزاف باش نفهموا لا كونطابيليتي جينيرال، واللي هو لونتربريز. قلنا l'entreprise c'est une agent économique qui combine entre les moyens financiers, matériels et humains afin de produire ou distribuer un bien ou un service sur un marché dont l'objectif est de satisfaire les besoins du client et réaliser un bénéfice ou là un profit. L'entreprise est un agent économique. L'entreprise est un agent économique. هي أن المقاولة فاعل اقتصادي يجمع ما بين الوسائل المادية والوسائل التقنية اللي عندها علاقة بالماتيريال، والوسائل البشرية اللي هما العمال و tout ce qui est en relation avec la direction, avec les opérateurs, afin de produire ou distribuer un bien ou un service. يعني الهدف الرئيسي ديال لونتربريز هو تنتج لنا واحد المنتوج اللي اما كيكون منتوج ملموس اللي هو ان بيان، ولا واحد المنتوج اللي عباره عن خدمه ولا سيرفيس اللي كيكون غالبا ما كيكونش ملموس، ما كنحسوش به. يعني ماشي برودوي بحال لي ستيلو، بحال لي ريغل، بحال مسائل اللي ملموسه باليد. يعني سيرفيس كنحسو اكثر ما كنلمسوه. سور ان مارشي، يعني كنتجو هاد لي بيان ولي سيرفيس باش باش نشروهم في، ولا باش نسوقوهم في ان مارشي ولا في واحد السوق دون لوبجيكتيف اي دو ساتيسفير لي بوزوان دو كليون، باش نحققوا ولا باش نرضيو الرغبات والحاجيات الاساسيه لي كليون ولا الزبناء، اي رياليزي ان بينيفيس ولا ان بروفي. وهذا كيدخل حتى هو من لي زوبجيكتيف الرئيسيين ديال لونتربريز، هو ترياليزي ان بينيفيس ولا ان بروفي، يعني تحقق الربح. لونتربريز تساوي لو ترافاي زائد لي ماتيير زائد لي ماتيريال تساوي لي بيين ولي سيرفيس. يعني باش ننتجو لي بيان ولي سيرفيس خاصنا ضروري لو ترافاي زائد الماتيريال تكنيك زائد الماتيريال هيومان. دابا غادي نجوزو لواحد الشيما مبسطه على لي فلو ريال و لو فلو فينانسيي، واللي هي علاقه بين لونتربريز والسالاريي ديالها، لي سالاريي ديالها. وهنا كنشوفوا لي سالاريي اللي كيعطيو لونتربريز ان ترافاي، يعني العمل اللي هو ان فلو ريال، ولونتربريز باش كتعطي لي سالاريي ديالها ان فلو فينانسيي اللي هو لو سالير ولا الاجر، يعني كتعطيهم ان فلو فينانسيي ولا واحد جانب مادي. كنظن هاد الغولاسيون هادي مفهومه. نزيدو ان اكزومبل اخر باش تزيد توضح الصوره اكثر. وهاد ليكزومبل هذا ما بين لونتربريز ولي فورنيسور. لونتربريز كتعطي لي فورنيسور لي بري واللي هو ان فلو فينانسيي، والفورنيسور كيعطي لونتربريز لي ماتيير بروميير، لي بيان اي لي سيرفيس على حسب نوعيه لونتربريز، وهو عباره عن فلو ريال. كنظن دابا الصوره وضحت اكثر. نجوزو واحد ليكزومبل ثالث باش تزيد الصوره توضح وتصفى. قلنا le flux réel est un emploi, le flux financier c'est une ressource. يعني احنا دابا في الهدف الرئيسي من هذا الدرس هو اننا نشرحوا لومبلوا ولو ريسورس. وغنعطيكم ان اكزومبل
ديال لي غولاسيون ولا دي زوبيراسيون من الواقع باش تفهموا هاد لي زومبلوا و لو ريسورس تربطوهم بداكشي اللي قلنا من قبل. ليكزومبل ديالنا الاول هو ان اوبيراسيون داشا achat de marchandises par caisse. لو فلي فينونسي غالبا كيشير منين جبدنا داك الفلوس، يعني تقدر تجبر لا كيس، تقدر تجبر لا بنك، تقدر تجبر الفورنيسور، يعني منين جبنا داك الفلوس ولا كنظن دابا بلي لو فلو ريال و لو فلو فينونسي وضح شويه. نزيدكم واحد ليكزومبل باش تفهموا اكثر. اشا باغ شيك بونكير، يعني لي زوبيراسيون اللي قلنا قبل، ولكن هاد المره باغ شيك بونكير. لو بونك يكون هو لو فلو فينونسي، يعني من لا بونك جبدنا الفلوس. ولاشا د مارشونديز هو لو فلو ريال، يعني فين وظفنا داك الفلوس، يعني هو لومبلوا. يعني كخلاصه كنظن باللي لو فلو ريال و لو فلو فينونسي واضحين دابا. باش نفهموهم اكثر كخلاصه، لو فلو فينونسي هو المصدر منين كنجيبو الفلوس، و لو فلو ريال هو البلاصه فين كنوظفو داك الفلوس. Monsieur Benani a porté pour créer son entreprise une somme de 850 000 dirhams qu'il déposait en banque. Le 1-1, achat à local par chèque bancaire 250 000 dirhams. Le 2-1, achat de marchandises par chèque bancaire 2 000 dirhams. Le 3-1, transfert de la banque vers la caisse 3 000 dirhams. Le 4-1, achat de machines par chèque bancaire 2 000 dirhams. Le 15-1, vente de marchandises en espèces 600 dirhams. Le 20-1, achat de marchandises en espèces 350 dirhams. Le 31, paiement des salaires par chèque bancaire 4500 dirhams. بون كنظن لابليكاسيون واضحه. دابا خصنا هاد لي زوبيراسيون اللي عندنا نوظفوهم في لو طابلو دي زومبلوا اي لي ريسورس. وهذا هو ان اكزومبل اللي عطيته لكم باش تفهموا لو طابلو، باش تعرفوه، واللي كيوضح لكم لو طابلو دو لومبلوا ريسورس. وفيه ان كولون ديال لي دات، وان كولون لي زوبيراسيون، وان كولون ديال لي زومبلوا، وان كولون ديال لي ريسورس. وهنا كنشوفوا لابليكاسيون اللي قرينا النص ديالها مخرجه، ولكن حنا خرجناها هنا باش نوضحو باش نشرحو اكثر. يعني كنتمنى منين نشرحو انكم تعاودوا لابليكاسيون بوحدكم باش تزيدوا تفهموا، حيت الكونطابيليتي كتعتمد على التمارين بزاف. لو 1-1 يعني في لو 1-1 شفنا لا كرياسيون د لونتربريز، يعني في لي زوبيراسيون كنديروا لو مو ديال كرياسيون اللي هي انشاء المقاولة. يعني وظفنا داك الفلوس في انشاء المقاولة، يعني هي لوبيراسيون اللي وظفنا فيها داك الفلوس. كنجيو لومبلوا وكنديروا لا بنك، كنجيو الريسورس وكنديروا الكابيتال، يعني داك الفلوس اللي حاطينها في لا بنك هما لو كابيتال اللي كريينا به لونتربريز ديالنا. نجيو كندوزو لوبيراسيون الثانيه لو 1-1 نيت، يعني نفس لا دات ديال لوبيراسيون الاولى، شرينا ان لوكال باغ شيك بونكير، يعني وظفنا داك الفلوس اللي جبناهم من لا بنك وظفناهم في اللوكال، يعني شرينا واحد المحل ولا واحد لوكال كوميرسيو، وجبنا داك الفلوس اللي شرينا بهم اللوكال جبناه من لا بنك، يعني لا بنك كنحطوها في لي ريسورس. لو 2-1 achat de marchandises par chèque bancaire. achat de marchandises 2000 درهم، يعني شرينا السلع ب 2000 درهم. منين جبنا داك 2000 درهم؟ جبناها من لا بنك، يعني لا بنك سيت اون ريسورس 2000 درهم. Le 3-1 transfert de la banque vers la caisse. La caisse
هي فين وظفنا داك الفلوس، يعني حطيناهم في لاكيس، ولكن منين جبنا داك الفلوس؟ جبناهم من لابونك، يعني لابونك هو لا غوسورس ولا المصدر ديال داك الفلوس. لو 4 1 achat دو ماشين باغ شيك بونكار. اشاد ماشين، ماشين الا جينا نشوفوها غير لوجيكمون لي ماشين هما عباره عن ماتيريال، يعني في لي زومبلوا كنحطو كنكتبو ماتيريال. شحال خسرنا في هذا الماتيريال، ولا شحال التكلفه ديالو؟ هي 2000 درهم. منين جبنا داك 2000 درهم؟ جبناها من لابونك، يعني كنحطو لابونك كغوسورس والماتيريال كأومبلوا. لو 20 1 achat دو مارشانديز اون اسبيس، يعني شرينا لي مارشانديز بلاكيس، يعني جبنا الفلوس من لاكيس. اشاد مارشانديز عبارة عن امبلوا، يعني وظفنا داك الفلوس باش شرينا السلع، او جبدنا داك الفلوس من لاكيس، يعني لاكيس هي لا غوسورس ولا المصدر ديال داك الفلوس. لو 31 paiement des salaires des salariés, rémunération du personnel، يعني لو بايمون دو سالير في لو لونغاج ديال الكونطابيليتي كنعتمدوا على العباره ريمينيراسيون دي بيرسونيل، يعني اللي رجعتو للبلون كونطاب عاد جبروا ريمينيراسيون دي بيرسونيل بالضبط في لا كلاس 6، يعني ريمينيراسيون بيرسونيل وظفنا داك الفلوس في دفع اجور المستخدمين، ولا بونك هو عباره عن مصدر ديال داك الفلوس، يعني جبدنا الفلوس من لابونك باش نخلصوا بيه المستخدمين ديالنا. اذا لا تي بي ديالنا هو هذا، لا كوريكسيون ديالو غتكون في الفيديو الجاي. وكا خلاصه لهذا الشيء اللي قلنا كامل، تعرفنا على الديفينيسيون ديال لونتربريز، واللي قلنا هو عباره عن فاعل اقتصادي ولا اجون ايكونوميك. شفنا لو فلو ريال ولو فلو فينانسيي. لو فلو ريال هو عباره عن رد فعل واقعي ولا ملموس، والفلو فينانسيي هو عباره عن رد فعل مالي، يعني كتعطيني سلعه كنعطيك الفلوس. وشفنا من بعد لي زومبلوا اي لو ريسورس، ولو زومبلوا اي لو ريسورس كما عرفنا هما وجه اخر من اوجه ديال الفلو ريال والفلو فينانسيي. وكنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. Je vous remercie pour votre attention et bonne chance. نتشوفوا في الفيديو الجاي ان شاء الله مع لا كوريكسيون ديال هذا الفيديو.